وين رايحة يا عمي؟ المصدر. ايش اللي صار؟ ايش اللي صار؟ تكبوت عنا. احنا بدنا نشرب. وين بدك تشرب يا عمي؟ مش عارفين. لا توقظوهم فالجميع نيامه، الجيش والنواب والحكام. لا تزعجوا حكامنا، موتوا بصمت، إن إزعاج الملوك حرام. موتوا فلا ملك سيرثيكم، ولن تبكيكم التيجان والأقلام. اليوم يأتلف الشقيق مع العدو، ويقتل السبابة الإبهام. لا لا تصدق كذبهم ودموعهم، فمتى تجود بدمعها الأصلام. ودماءكم ليست تساوي في المزاد بعوضة، بل إنكم أرقام. يحن الغريب على الغريب، وعندنا تقسو على فلذاتها الأرحام. فالعالم العربي قد أضحى كنيسا لليهود يديره حاخام. الكل قدم لليهود ولاءه، ما عاد لا عرب ولا إسلام. والعالم العربي هذا ليس أكثر من سخام يعتليه سخام. لا تبحثوا بديارهم عن عزة، فمن الخليج إلى المحيط حطام. تلك البلاد حضائر، حكامها وجيوشها وشعوبها نيام. لو كان من بين اليهود عرب، لرأيت حفلات الجهاد تقام. لو جيش إسرائيل عرب، لجن جنونهم واستنفر الإعلام. أبكي على مصر وأرثي حالها، لا مصر في مصر ولا الأهرام. هذه هي الأوطان حين يسوسها الزعران والعملاء والأزلام. يا ابن القطاع وأنت سيدنا، وتاج رؤوسنا والحج والإحرام. صبرا فإن الكف تهزم مخرزا، والعصف في أيدي الرجال سهام. لا تلتفت لنباح من جبنوا، ففي ساح الوغى يتصاغر الأقزام. لا تلقي بالا للذين تصهينوا، ونضالهم في حين النضال كلام. لا تفاوضهم فأسئلة التفاوض في الحروب تدوسها الأقدام. مع كل صاروخ يكبر في السماء مهللا تستيقظ الأحلام. مع كل صاروخ يكبر في السماء مهللا تستيقظ الأحلام. ما كان رب الحرب يشوي لحمكم، لو ساس في تلك البلاد كرام. فلتذهبوا مع ربكم لتقاتلوا، موتوا بصمت فالجنود نيامه.